والله جل وعلا يقول: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. وهذا يستفاد منه فائدة جليلة، وهي أن ذكر العبد لمنة الله عليه بالهداية وشكره على هذه النعمة موجب للزيادة في الهداية والثبات. ولهذا ينبغي أن يكون العبد ذاكرا لنعمة الله عليه بأن هداه لهذا الدين، وأن يكون شاكرا لربه سبحانه وتعالى. فهذا الشكر موجب لبقاء الموجود وزيادته، لأن الشكر حافظ للموجود وجالب للمفقود، ولهذا يوصف بأنه حافظ جالب، يحفظ الشيء الموجود ويجلب زيادة عليه. وهذا كله يدل عليه قوله: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.